وفيديو جديد للصابونة. وبناء على طلبكم هالمرة مش بدكم فيديو صابونة، مش صابونة واحدة، صابونات اخضر وابيض وازرق وكذا صابونة. ويا عيني على الصابونة، الله الله، وراحة نفسية، ما تقولوا لي مو راحة نفسية، بتعطي شعور هيك بالانتعاش الصابونة، ما هيك؟ wow، شوف الرغوة، بربح هالفيديو، حلو كتير صراحة وحبيت.